السلام عليكم، toujours عند كمال كانيش في المقبره. واش لقينا؟ لقينا soutien-gorge مقيوس في الارض. هاد ال soutien-gorge شكون جابه؟ جبته انا يا وقيله، حرام علينا. ها خويا راه ينقي منا، ها ولا قاد اخويا ينقي، ها ولا صاحبي واحد اخر منا ينقي، ها واحد اخر ينقي. soutien-gorge مقيوس في المقبره يا درا، soutien-gorge يا عباد. هذا شا جابه؟ علاه هنايا كاين magasin تاع قش هنا تاع les soutiens-gorge. عيب عيب، عندكم قش. عباكم قسما بالله علي العظيم، قسما بالله علي العظيم لقيت، حاشاكم حاشا قدركم، هنا في وسط القبر لقيت واحد مزبل فوق القبر. هذا بنادم ولا هايشه؟ هذا هايشه اللي كان مزبل فوق القبر. انا راني منه، راني رايح منه. وعندكم هذا القبر، ها ولا خويا نقي منه، الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. ها ولا ينقي، ها ولا واحد اخر ينقي منه ما شاء الله. ها ولا ثاني خويا راه ينقي. كرواسون في قبر يا ضرب، هيا لا كرواسون في قبر، كرواسون في قبر. شتاها ولا ما شتاها؟ شتاها. ها كرواسون في قبر، كلا وقاس له كرواسون فوق قبره. الله يهديك اخويا، درت الحاجه، ربي يهديكم ربي يهديكم ربي يهديكم. هذه قرعه تاع بول فوق قبر تاع ميت يا ضرب. يا ضرب. شنو تقول خويا هذا الانسان اللي دارها؟ اخويا ربي يهديه ربي يهديه ربي يهديه ربي يهديه. قرعه تاع بول فوق قبر، قرعه تاع بول فوق قبر الرباني او قرعه تاع بول. الله يهديهم الله يهديهم. اما انا خوتي نقوا منا، مازال راهم جايين جماعه ثاني. بوكيمون كاش ما لقيت؟ panty تاع بنتوره؟ ها؟ راهم يبنتروا القبور، راهم يتبنتروا يا بن عمي. لا لا مسكنا ما تهلاوش فيهم، mais كانوا حيين يتهلاو فيهم من راهم موتى. تهلا فيهم من يكون حي. تشوفوا انا عباك لقيت ساعتين اصحابي شلقاو واحد لقى سوتيان حاشاكم حاشا قدركم، هاي البنتوره. واحد شلقى لقى slip. سما دروك هنايا ما فهمتش انا، راهم يديروا السحور ولا يبدلوا؟ يديروا السحور هنا، يديروا السحور، ها يديروا السحور. القبر راه فيها صوالح. تشوفوا دروك انا ما غي نفهم دروك هذا الانسان اللي راه ميت هنا، اللي راه ميت هنا، انت تجي تعري روحك قدامه كي تقابله عريان. ربي يهديكم اخوتي، كي المراه كي الراجل، ربي يهديكم، ما كاش كيما الهدايه. كان جديد شكاره تاع برشلونه، هاك تشوفوا ميسي كان معنا مع كريستيانو يلعبوا في البوله هنايا. والقش في المقبره، هذا القش باغي نفهم اش راه يدير، est-ce que سحور؟ قولوا المقاطع. والمقاطع تاع كاين لاصيت هاي هادو سحور راهم يديروا في السحور هنا في المقبره، ولا راهم يبدلوا قدام الميتين؟ ما فهمتش انا هاد الحاجه، خصني كيما نقول لك حاجه تقنعني، ما فهمتش. راه خويا نقي منها. هذيك بوسه تاعش تاع سيمو، هذه تاع سيمو يا ضرب، كانوا يجيروا له. يا ضرب تاع bébé، يا ضرب صباط تاع bébé. هذا فينا. صباط تاع bébé. شوفوا واش لقينا يا خوتي، كتاب سحر قسما بالله في وسط القش. عندك لحمي تشوك سبحان الله، عندكم سحر في القش اللي لقيناه هنا دروك، قسما بالله ماني نكذب. حله وسمي، حلي حلي كش ما واحد دار ولا حاجه ولا حلي وسمي سمي سمي. عندك راكم تشوفوا عندكم يا عباد يا عباد، عندكم حلو وسمي حلو وسمي حلو وسمي، سقى عليك حلو وسمي حلو وسمي حلو وسمي. عندكم الله يهديهم الله يهديكم يا خوتي. هذا الانسان اللي درتو له هكا مراه ولا راجل، والله لا الله يهديكم. خليه حله في خاطره، حل. شوفوا مخيطينه هي محينه، هاك شوف عندكم ربي كشفكم يا اللي درتو هاد الحاجه، ربي كي راه كشفكم دروك. ها خلص فيهم ان شاء الله. عندك اي لقينا كتاب واحد راه مساحرينه قسما بالله. عندك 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 سبحان الله، عندكم العقاق الرقع سبحان الله سبحان الله. عندكم اضربها في يديك وريها لهم، اضربها في يديك. عندكم هذا المراه اللي درتو لها هاكا ولا راجل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل يا خوتي، حسبي الله. ها عندكم يا خوتي، ها محافرين القبر ودايرين صوالح. عندكم هذه مقبره انا الخش منسيه، الخش ما كاش يجيها يا خوتي. فطنوا فطنوا فطنوا. راك شوف عندكم قبر اخر محفوظ. ها voilà هذا بالسور، هذه بالسور، هذه بالسور مقايسين سحره هنا بالسور. راك شوف راك شوف بالسور دايرين سحره هنا. رانا مازال نتمشوا العالم كيما راكم تشوفوا هنايا. واحد حاشاكم راه مزبل هنا داير la merde تاعه في قبر. ها الوسخ، ها voilà راك تشوفوا ها الوسخ، ها الوسخ. لقينا soutien-gorge تاع مرا، هذا سحر بالك je crois سحر، راكم تشوفوا فيه. تاع غوريانا، سحر تاع غوريانا. وهذا soutien-gorge تاع وحده باينه صغيره عندها 16 قدرها هكا. ها voilà. هذا باينة واحد الشيره عندها 16 ولا 17 راهم ساحلينها جابوها هنا. الله قاسوا هذه يعافينا. الامانة هنايا، ربي يهديهم. الله يعافينا. والله يعافينا وربي يهديهم. دبينه ميت، راه ميت وحنا نقيسوا عليه الزبله، حرام علينا والله، لا حرام، عيب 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 عيب. في فرنسا يقولوا له repose، هنا يهبلوه. كيما قال خويا فرنسا ميت كي يموت ي repose، يرقد تقوم عليه الساعة. هنا repose en paix هنا repose en paix كيما قال اخويا. وهنايا ميت، راه ميت في قبره ومازال عند مولا راه يتحاسب والعباد راهم يحاسبوا فيه. والله الله يهدينا، الله يهدينا. عيب عيب. السلام عليكم جماعة، هذا سحر لقينا دروك في مقبره، لقينا في هذا القبر عند مولاه، حطيناه له هنا لداخل. حليمة، حليمة سموها هذه، راهم مخيطينه. بسم الله غادي نحلوه. بسم الله بسم الله بسم الله. في عظم سبحان الله، حسبي الله ونعم الوكيل. اقسم بالله الله. سبحان الله، لحمي تشوك عندكم خوتي، لحمي تشوك. بسم الله بسم الله، حسبي الله ونعم الوكيل. والله حرام عليهم، والله لا حرام عليهم، حرام عليهم راهم دايرين هذا الانسان كيما عندكم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. في عظم سبحان الله، الدمعة جاتني خوتي عندكم، لحمي تشوك عندكم. غادي ربي غادي يفتح علينا. روح روح عندكم هذا الانسان ولا المراة درتو لها هكا، بالك بسبتنا غادي هذه تريح. علاه؟ وحل حل والله لا قادر الحل باذن الله، هذيك المراة تريح ولا تولد ولا حاجة كيما هكا والله. عندكم يا خوتي، عندكم عندكم. تشوفوا مراة ولا راجل. انا جاي نقوا عندكم، انا لاقيين يا عباد. حبس حبس حبس. راه مازال ما تدخل. تذكر الله تذكر الله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. عندكم شنو دايرين؟ هذيك دار الكتاب تاع راهم مخيطين له به، كش تريكو ولا هذه حاجة. نيشان تريكو تاعه، هذا كاش تريكو تاعه مخيطين له به، تريكو تريكو. وهذا هذا عظمها راه جديد، la preuve كتبه ما راحتش كما راكم تشوفوا. هاي ماشي قديمة، ماشي قديمة، هذه حاجة جديدة صرات. ان شاء الله نكونوا سبب في هذا اللي داروا هذا ان شاء الله بربي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبنا الله. حله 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 حله. حبس حبس، خليه حله، هو قال لك حله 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 كاع، حله كاع، حله كاع. خويا احنا سرحناك ديبيريناك، ان شاء الله ربي هو اللي يزيد يسرحك كاع. اي قرده قرده. شوف هذه الحاجة اللي دارها حسبي الله ونعم الوكيل عليه. قرده بحجره بحجره عادي عادي. قرده ما راه مخدوم غار، راه مازال هنا. وهذا الخويا الصغير هو اللي لقاه، ورانا vérifier قبر قبر. حنا ماذا بينا تكون كاينه la sécurité في مقبره، sécurité ديروا لنا sécurité في مقبره. علاه كاين الناس راهم يروحوا غلاط، كاين الناس راهم مهابيل، كاين الناس نساو والديهم، كاين الناس نساو صحابهم خوتهم. علاه خوتي علاه والله لا حرام عليكم. يا مراة يا مراة كاش مراة درتي هاد الحاجة ربي يهديك. راجل اللي كاش درت حاجة كاش حاجة للمراة ربي يهديك. شنو نقول لك خويا؟ هذا ما نقول لك في من خوتي كش ما يهضروا خويا، انا ما قديتش صاير. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. انا جايين نقوا، ما جايين نلعبوا، انا جايين نقوا. انتوما صحاب، وانتوما اللي تقولوا صحاب على bien، راكم هنايا كاع بالواحد راكم victimes هنايا. رانا راهم صحاب على bien. ماشي نقي البحر يجي ريح هو ما دامته، ماشي نقي القبر. رانا الشابة الهضرة هذه الله يرحم لك هذه الهضرة الشابة. ما نقيلاش البحر يجي ريح هو ما دامته. قلت caleçon في مقبره يهضروا، caleçon في مقبره. هذا جاي يبدل هنا، خلى دارهم وجاي يبدل هنا. شنو تقول ابراهيم؟ ابراهيم خامس caleçon. ها القي كلمة ابراهيم. شنو تقول انت؟ خويا الله يهديهم، الله يهديهم، الله يهدينا معاهم. شنو تقول خويا انت؟ الله يهديهم، الله يهديهم ولا الله يهديهم؟ الله يهديهم، الله يهديهم خير. ماشي راهم ينقوا مازال كاين la surprise كاع الفوقا كاع à la fin. شفتوا الكتوبه والسحور وكاع مازال رانا جايين معاهم باش ما نلقوا ان شاء الله بربي باذن الله. السلام عليكم، toujours معاك كمال كانيش. انا في مقبره عين بيضاء، الحمد لله فاتت شابه بزاف. جاو خويا خوتي كاع عاونونا بارك الله فيهم، الله يكثر خيرهم. صدقه جارية، كل واحد حاجة صدقه جارية عند الله سبحانه وتعالى. هما كاع فين بهم منا، راهم كاع هنايا راهم شجرة الهداية ما شاء الله، الله يبارك. وكما تشوف باش خويا راح تشوف هذا الجلاخ شكون اللي داره؟ هذا الجلاخ شكون اللي داره؟ درته انا 300 من المورال. درنا هذا الزبل، الدولة ماشي اللي قاس الزبل، حنا اللي قسنا الزبل. الدولة خاطيها، الدولة دارت الخضرة تاع لاله قايدة حليمة، والناس راهي تموت هنا يدفنوهم. سما اللي يجي ماذا به يا خويا، اللي يجي في القرعة تاع ما يزقي الميت كيما تجيبها في l'auto ردها معاك في l'auto قيسها في دارك. هذه ما طلبنا لكمش حاجة كبيرة، نقولوا حنا الدولة ما وفرتش engins les poubelles، بصح ماذا بيكم اللي يجي يتقرا معاه ويديها لدارهم. plus حاجة الزوج اللي غادي ناكد عليها، راه كاين السحور بزاف. على راه كاين السحور في المقابر بزاف، خاطرش السلطات المحلية تاعنا ماهوش مكلفين امكانيات complètes. agent sécurité مريح على حجره، هذه حاجة واقعية، ما كاش les caméras، ما كان والو، سما اللي يجي يدخل، كي يديروا les caméras surveillance في المقبرة complet، وزيد en plus de ça un poste fixé pour l'agent، غادي يكون كاين الامن في مقبره، خاطر كاين الناس راهم victimes برا، راهم ولاو مهابين، سمحوا في صوالحهم، سمحوا في والديهم، سمحوا في نساهم، والامر راه طويل بزاف، واللي باغي يحكيها ولا خويا اللي باغي يحكيها، عطينا واش النظر تاعك. خويا اللي يديروا السحور ربي يهديهم، وكما راكم تشوفوا صحابينا قاعد عاوننا ونقينا، واليك الخط. شنو تقول بوكيمون؟ هاي خويا ربي يقدرك خويا، وربي ان شاء الله يجازيك، ربي يحفظك خويا، بارك الله فيك. اروح خويا تفضل. Bon السلام عليكم، حنا رانا نقينا اليوم، كاين صوالح normalement كاع ما نقومش في المقبرة، كاين السحور، كاين les poubelles، كاين حاشاكم واحد خارين هنا، كاين les soutiens، كاين بزاف صوالح، les caleçons كيما قال لك. ان شاء الله ما جاوش بزاف ناس، طالعوكم الخطرة الجاية باش نقوا. Bon عندي حاجة غير صغيرة، bon هاي ديروا بايلا تاع وهرانكم عاقلين عليها كاع راح مزوش الحشيه، نتوما واقفين حتى 12 تاع الليل وما كليتوش ونحرقتوا. هاد الحاجة دخلوها غير في راسكم، ونحرقتوا وما كليتوش ونكشفتوا في الجزائر complet، حتى les Européens يطنزوا علينا. Exemple حاجة نقية، اجر عند ربي سبحانه وتعالى، ها اللي بغى يدير الخير، ها روحوا هنايا خوتي، هنا اللي يجي يشوف والديه يشوف قرعه ما ويقيسها، ما تخلوناش مقبره من زبالة. مازال la vidéo ان شاء الله في باري تشوفوا مقبره تاع باري كي دايرة.